السلام عليكم المتتبعين ديالي ليزام، كي دايرين؟ انا جيتكم بواحد الطويجين غادي نديرو لكم دابا فوق الشيمينيه. غادي تشوفوا هاد الطويجين راه غادي يطلع هو هذاك. اول مره غادي نديرو هاد الطويجين فوق الشيمينيه، راه دايرين وشحال هذا، ولكن اليوم باغي نديرو لكم. شوفوا غادي يطيب على الشيمينيه شي حاجه ما نذاكروش عليها، وغادي ناكلوه حنا وياكم ان شاء الله. ها انتم تبعوا معايا مزيان. طويجين اللي غادي ندير لكم طويجين، واش من طويجين؟ طويجين هو هذاك. تبعوا معايا مزيان، شوفوا الطياب ديال كوزينيرو جديد اللي عندكم صاحبكم متتبعين ديالي. تبعوا معايا مزيان، شوفوا شنو غندير. راهو دايرينو بالدجاج، ها انتوما بالدجاج. هداك الشي بسم الله توكلنا على الله. ها انتوما سيدي، ها انتوما بالدجاج داك الشي، وراه الإقامة ديالو مصايب فيها. هانتوما شوفوا معايا مزيان. الطويجين هذا ما نداخلوش عليه، ما نداخلوش على هاد الطويجين. شوفوا كي غادي يطلع شي حاجة ما نداخلوش عليها. هذا الطويجين بالطوس، طاجين ديال الطوس. ها هو الطوس ديالو اسيدي، ها نتوما شوفوا، هذا هو الطوس ديالو ان شاء الله اللي غادي يجي فوق هنا. ها نتوما هاد الفريخ غادي يجي، هاد الطويس هذا غادي هو اللي يطيب لينا اليوم. حنا دابا خويا حنا غادي نزيدو بصيله دواور، نديروها هي الاولى. بصيله دواور هك، ونعاودو نديرو هك وسيدي هك. هنا علاش انا والدري كاينين حنا بجوج، ما كاينينش الدار، ونزيدو كاين انا والدري بجوج. حنا بنديرو الطويجين انا وياه اليوم فوق الشيمينيه. ها نتوما، وها بطاطا كنديرو لها سيدي بحال هك، وخيزو نديرو ليه بحال هك وحده وحده باش يطيب داك الشي، باش دابا داك الشي يشرب العافيه، خاص يكون مساوي. ها نتوما، ها نتوما الحباب ديالي، باش تعرفوا خوكم راه واخا هكاك راني مدوز التزوفير. ها نتوما الخوت، ها راه حنا مداوزين التجرويق ومدوزين داكشي ديال الطواجن. خوكم راه مبارف يطيب الطواجن في السواق، راه كان ناضف هادشي ديال الطواجن. راه مدوزين اللي بغا يجي يتزوفر راه بحال هكا خاصو يصنع الطواجن. ها نتوما خوتي، بطاطا بحال هكا، ونديرو معاها خيزو شويه هكا لتحت باش يطيب. خيزو عليه بطاطا باش يطيب دغيا، انما ما تخليش خيزو باش داك اللي كيطلع ديك الصفار وداك السخونيه باش شي يعطي لشي، حيت البطاطا كطيب هي البطاطا كطيب دغيا بالزربه. ان لما درتي خيزو خاصك ديرو شويه شاد مع بطاطا لتحت بحال هك. عاود ريد دير بطاطا هكا سيدي. ها انت، ها هي بطاطا تجي بحال هك، تجي بحال هكا، يجي داكشي منظم. فهمتي؟ واخا حنا دابا بغينا ندير لكم، حنا زعما كنوريكم كيفاش اللي بغا يدير الطاجين هذا، كنوريو الناس خوتنا اللي في الغربه واللي باقيين ما عندهمش العيالات اش يديروا. ها انت سيدي بحال هكا، ونديرو داكشي بحال هكا نظم. يطلع الطويجين سانك سانك، ما كاين ها برا هني ثاني، ما كاين ها برا. ها انتم الخوت سانك سانك. عاود سيدي نزيدو نديرو ليهم مطيشات بحال هك. شوفوا ها نتوما مطيشات مدورات بحال هك، وحده هك وحده هك. ها نتوما الحباب، ونزلو ليه واحد الوحيده هنايا في الجنب،
وحايده هنايا باش ياخذ عقلو الطاجين تا هو. راه الطاجين لما خد عقلو ما كاين والو. وشويه الحامض، ها هو الحامض الفوق هنا، واحد هنا وواحد اسيدي هنايا وواحد هنا. الحامض ديما يكون مطرف على الخضره وداك الشيء باش يطيب. عاود اسيدي نديرو عليه هاد الربيطه ديال القزبر والمعدنوس من الفوق. نديرو عليه القزبر والمعدنوس من الفوق هذا باش يعطيه شويه تا هو المذاق. ونزيدو اسيدي واحد شويه ديال داك الصفيره ديك الصفراء من الفوق، حيت الخضره ما درناش فيها داك الشيء، خاصها حتى هي دار بها. ها انتم اخوتي هاك. ونزيدو شويه هادي راه الثومه. الثومه هادي تا هي راه مطحونه. ونزيدو اسيدي هاد شويه ديال التحميره هادي، ها هي تا هي. ها انتم شوفوا باش يجي الطاجين شاد عقلو وقايل كلامو ومرحبا والماء. ها انتم خوتنا. وعاود هلي نديرو الزيت من الفوق. الزيت نديروها من الفوق. ها الزيت باش تجي باش تعطي. ها انتم الزيت باش تعطي المذاق ديالها من الفوق باش تدخل مع كلشي وتشد. وسيدي واش غادي نديرو؟ غادي نديوه. ها نديرو ليه البطيطيه ديالو سيدي، الطويس ديالو. ها الفريخ غادي يبدا يوجط هنا دابا. الفرخ هنا فين غادي يبدا يغوط هنا. ها الفريخ. ها راه سيدي نشوفو الشيمينيه واش طايبه العافيه هي هذيك ولا لا. الشيمينيه خويا. ها انتم سيدي هنايا غادي نهزو تشوفوا الشيمينيه وداك الشيء على حقه وطريقه. ها انتم اخويا ها الشيمينيه فيها العافيه. ها انتم شوفوا غادي نوريكم العافيه هي الاولى في الشيمينيه باش تعرفونا الشي راه كنديرو. ها انتم شفتوا اخوتنا. ها اذا هنا ها الطويجين غادي ياخذ عقلو. هنايا غادي يطلع داك الطويجين ضربه بشويه. هنا الطويجين هنايا خوتنا. تبعوا مع عمكم عزيز الحاج عزيز والمطيشه. ها انتوما ها الطويجين اسيدي غادي نديروه هنا. يلا قول لي كلامك. ها انتوما الفريخ كيبيض هنا وقاعد كيطيب. شاد البيضات هنايا شادهم قاو داك الشيء. وها انتوما باش تعرفوا داك الشيء راه غادي يجي هو هذاك. ها انتوما الخوت. ها شوفوا تبعوا معايا مزيان ولا طويجين كي غادي يطلع. وان شاء الله غادي نعاودو نكملوا معكم القضيه اللي يطيب الطاجين ويتصايب. غادي نكملوه معكم باش تقولوا عمكم عزيز. راه واخا هكا راه نضا ما كاين نضا والشغل متقول. راه واخا نبقى انا مزوفري راني كندير بالي على راسي. وراه بسعدات المراه اللي عندها السي عزيز بحالو، اللي عندها بحالي انا، راه ديما تلقى الطويجين طايب ومقاود الامور وما تضرب الحساب لوالو. وهذا الشيء اللي عطا الله الحباب ديالي. وحنا من بعد غادي نوريكم الشوط ديال الثاني اللي باقي. يلا تهلا وليد. خوتنا ها الطاجين دابا وجد لينا الطاجين. ودابا غادي نشوفوا الطاجين. راه دابا وجد لينا الطاجين ديال الفريخ. هذا هو طاجين الطوس. ها هو وجد دابا ونشوفوه دابا كيفاش طلع الطاجين. تبارك الله. شوفوه. ها انتم ليا الطويجين. يلا وتبرعوا ليا مروسكم. دابا طويجين بالشيمينيه. شفتوه سيدي. ها انتم لا تقولوا حنايا دابا كذبنا عليكم ولا شي حاجه. ها هو الطويجين بالشيمينيه. ها هي الشيمينيه. تحرقت. ها هو الطاجين اسيدي. ها هو الطاجين اسيدي بالعوافي ديالو. شوف الجبر تبارك الله. ها انتم ايوا ها اللي جاب الله هو هذا. واش غادي نقول لكم بالصحه وراحتنا وتنتوما بصحتكم وراحتكم. ايوا سيدي ليله سعيده ان شاء الله. وما تنساوش تدخلوا عندي وديروا لي ابوني وتشوفوا هاد الطويجين وتقولوا لي شنو كي داير وكيفاش جاكم هاد الطويجين فوق الشيمينيه. وما تنساوش خوكم المطيشه تدخلوا عندو وديروا لي ابوني في اليوتيوب. يلا وشرفتونا. تبارك الله عليكم. الله يحفظكم ليا الزينين ديالي. وانا كنشكركم ديما المتابعين.